صباح الخير غزالاتي، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ مطقمه انا والقرعه بالحمر. كنحاول نشرب الماء بزاف في الصباح فاش نفيق، فجالسه كنشوف هاد القرعة نساليها وكنتسنى شي حاجة توصلني دابا باش نصورها. وصلات هي هادي. الطلوع تاع ولد صاحبتي. الطلوع هنايا يعني الربعينيه، ملي كيكمل الدري 40 او المراة الوالدة كتكمل 40، تيديروا طلوع، كيوزعوا بحال هكا على الناس او كيديروا حفلة في الدار، او كيوزعوا على الناس بحال هكا شي حاجة، cadeau، بخور، كيصيفطوا لهم الماكلة، او بحال هكا كيصيفطوا حلوة. الحلوة هنا المتعارفه، يعني افخم شيء تقدري تصيفطيه لشي حد الا كان عندك عراضه على عرس، او مثلا هكا 40 او مولود جديد، فكيصيفطوا هكا الحلوة. الحلوة يعني شي حاجة هي يعني واو. يعني هي افخم شيء الواحد كيصيفطو. so ما شاء الله عليها، مصيفطه حلوة غزاله، حتى باقا دافيه، يلاه مخويه اليوم معمرينها، وال box كيحمق. عرفتوا ريحه الحلوة مني حليتها، ريحه الزعفران والهيل ضرباتني. الشميشه اليوم الصهد بادي بكري. المهم دابا غنخرج، غنسالي الاغراض اللي عندي، غنديكم معايا ومن بعد غتشوفوني فين غنمشي. وصلت l'uniforme store فين كيبيعوا ليونيفورمات تاع 4 المدارس، من ضمنهم مدرسه ولدي. 3 مرات انا كنصيفط سائق تيجيب ليا السروال، عاود بدلت القياس، عاوتاني قلت لهم بغيت قياس اخر تاع واحد التيشيرت ليا 2 الاسابيع كنتسناه يجي لانه القياس كان مسالي، ومني جا القياس عطوني قياس اخر، so فقصوني، قلت ضروري نجيب بوحدي، نجيب رجليا. واخا ولدي الصغير حمقني، هز كلشي هاد القراعي، كلشي باغية. طلعت بنفس النتيجة، بدلت التيشيرت ولكن الشورت ما قدرتش نبدلو، تيعيطوا لي من غيجي قياسو. دابا جيت عند صاحبتي كانت جات من تركيا، وجيت نشوفها من بعد ما سالات الحجر. دابا هادي اش ندير ليها؟ انا قلت ليها راني دايرة diet، ومشات حطت ليا كلشي داكشي اللي جايباه معاها من تركيا قدامي. دابا اش ندير؟ المهم انا غنشرب قهوتي وهادشي كامل غنبقى نتفرج فيه، نخليه هكا. كتضحك عليا، شتي العزيمة. رجعت للدار. اليوم غندير الغداء، سلطة وغيكون معاها الحوت، الحوت filet اللي قال لنا عليه الطبيب. درت هامور ودرت معاه شوية البروكولي، شوية الحامض المصير وشوية soya sauce والحامض وشوية الاقامة مع البروكولي، وغندخلو دابا للفران يتشوى بلا زيت بلا والو. وصلنا للمول، جبت الدراري شوية يبدلوا الجو، اليوم الخميس فقمتوا شوية يبدلوا شوية، وانا لابسه السبرديله قلت منها ندي الدراري ومنها نتمشى شوية حتى انا الرياضة. حيت قال لنا الطبيب كل نهار ساعة تمشوا، ولكن برا ماشي في الدار، ماشي في ال treadmill، وانا ما عنديش مع المشيان برا في الصهد. كانت واحد الالعاب هذيك المرة باغي يدخلوا ليها، ولكن كانوا لابسين قناطر فاش كنا مع انا وراجلي. تو دابا الله ما لقاش الصحة ما قدروا يدخلوا. الحمد لله غير خواو دابا 2 بلايص وغيدخلوا هما، so ما غنحتاجوش نتسناو. عرفتوا غبرت عليهم شوية، ديت ولدي الكبير بغى يلعب الكره ما بغاش يبقى غينقز هنا، خليته مع الصغير، جيت لقيتهم دخلوا وبداو كينقزوا معاه. عرفتوا اشنو جرى ليا اليوم؟ قلت لكم خرجت الدراري قنطو، ديتهم المول وخرجت معايا المساعدات بجوج، لانه الاخرى ديما كتبقى في الدار وصافي. ومشينا وخليت راجلي ناعس شوية ويعيط ليا فينكم، قلت ليه ديت الدراري المول، قال لي والموعد اللي عندنا مع دكتور ريجي مع 7:30. عرفتو بحال خوا عليا سطل تاع الماء بارد. سالينا من الطبيب، عرفتو لحقنا عليه كان غيسد. المهم عطاني الوجبة ال free، واخا خبصت شوية هذا الاسبوع. قال لي راجلي غياخذ الوجبة ال free ديالو غدا، انا قلت ليه لا، دابا غتشري ليا ماكدو. طبعا انا خديت ماكدو بلا بطاطا بلا كولا. قبيلة كنت كنتلذذ فقطعت معكم الهضرة حتى ساليت البركر على خاطري. طبعا كليتو برا باش ما نجيبوش نطلبوه في الدار، الا مشيت طلبتو في الدار وشافوه الدراري غيبغيو حتى هما، وانا كنبغيش نعطيهم ماكدو بزاف قليل. و déjà هما جاو للدار وتعشاو وسالاو وصافي. دابا راجعه انا خافية اثر الجريمه. صباح الخير عليكم، نهار جديد. دابا كندير قهيوتي، فطرت déjà الفطور راكم عارفين غير بسكوت وجبن قليل الدسم، راه كنشاركو معكم في الانستغرام ديما وصافي. وهاد القهوة كنت خديتها من داك المحل الكوري كيوكو اللي ديتكم معايا ليه، خرجت زوينة صراحه، اول مرة نجربها وشكلها زوين وسهله. So كنت جالسة مع راجلي لانه سافر اليوم، فوجدت لي حوايجو وداكشي ديالو حتى خرج بالسلامه، مشى غيرجع في الليل. و so جالسة انا كنشرب قهوة اخرى، ما عارفاش اينا مول غنوض نمشي ليه. اليوم الجمعة كنمشيو عند عدوسي نتغداو راكم عارفين، mais اليوم كاين العيد ميلاد تاع les cousins تاع الدراري وخصني نمشي نشري ليهم des cadeaux بعدا قبل ما نمشي، دي باش نخليها اخر لحظه. طلعت باش نبدا نلبس ونشوف شنو خاصني نوجد، ونلقى هاد جوج طويرات هكا جالسين تيتحيتتو تيجمعوا على البالكون ديالي ديال بيت الناس. So قلت والله نصورهم. المهم يلا باش ما نتعطلش، باقي تابعني المول هو الاول عاد نمشي. حتى تقول لي راه شي حد برا، كنقول يا ربي اليوم الجمعة شكون اللي غيتم جاي عندنا ولا غيدق الدار ولا غريبة جاتني. So طلعت غير الشيفوره ديال مرت لوسي، ما هي كانت مسافره، فجابت لنا des cadeaux بحال هكا كتفرق على كل عائلة كل دار. So هاد المرة غنحلهم معكم يلا. المهم هما هادو، جايبه الدراري اللبسه بحال بحال هكا، تيشيرت كيجيكم فيه بحال هكا كيبان بحال معلقين sac à dos، كيجي مع السروال ديالو هكا فيه مقبوط من التحت بحال الجين. وانا جبت لك الكسيوه زوينة هكا كتجي معريه من الظهر، هكا مصوبه بحال مخدومة بالكروشيه بحال، يعني زوين هذا الموديل عجبني، صيفي ومبرد. ومن القدام كتجي هكا عاديه، هي محلولة غير من الظهر وجاية هكا سميتو تحت الركبة ومحلوله من الجنيبات. وهذا بحال هكا body شفاف كتلبسي تحت منه débardeur، كيجي منفوخ هكا من الكميمات. شوف انا راه هزه التليفون تنصور لكم دغيا دغيا وزربانه. وهاد الرويحه وهذا ديال les accessoires الا كنتو بحال دابا غادي نتباتو في شي بلاصة ولا مسافرين بتحطوا les accessoires ديالكم شي حاجه، هذا كيتحط فيه داكشي وصافي. هما هادو صورتهم لكم. بلاتي نحل البارفان ونقول لكم ريحتها. ريحتها جاية على بودغ، على ريحه les bébés من يلا كيدوشو، ريحتها زوينة من بعد الدوش. ولدي سبقني غيتغدى تما، باغي يمشي يلعب الكبير صيفطو هو الاول. So انا غدا غا مع ولدي الصغير غنمشي نشري الالعاب وصافي. بديا معايا سلطتي، انا كنحاول نتفادى وقت الغدا باش ما نخربقش. سالينا العيد ميلاد، سالينا كل شيء وجلسنا شوية، وراكم عارفين ما قدرت نصور لانه بزاف الناس ما كاينش كندير ضروري ما يبان شي حد. المهم دابا غادا انا ولوستي وبنت لوستي ولوستي الاخرى لواحد المحل ديال العطور، شحال هادي باغي نمشيو ليه. Give away? Like gift? No. صافي ما بقيتش قادرة نشم حتى من البخور. يلا يلا بصعوبة كنشمو، كثرت ما شميت العطور. ساعة وحنا هنايا، عرفتو عييت عييت عييت، ظهري ضرني بالجلسه تاع الكرسي ومن اخري ما نعاودش لكم ولا كيحرقوني. دابا راجعين للدار، كما قلت لكم راجلي سافر الصباح يرجع في الليل معطل، so قلت غندوز لواحد بلاصة بحال ال supermarché هي كيبيعوا داكشي تاع المطاعم، so محتاجه شي حوايج لولدي الصباح للمدرسة وال goûter تاع المدرسة، لانه مبقاوش دابا المطعم تاع المدرسة ساد، خاصو يجيب كلشي معاه من الدار، كما عارفين على قبل كورونا. وانا ولدي شوية picky في داكشي تاع الماكلة، so غنديه لهاد البلاصة باش يشري اللي بغاة. او لقيت شاي الماتشا في la marque ديال بوكا، ضروري نجربو، انا كنحماق عليه قبل من الناس. واش ليكم ولدي الصغير حمقني، ما خلانيش ندور على خاطري، كلشي كيحط عليه يدو يمسو، كل شوية نعقمو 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 عييت. عندهم شوفوا مطيشه ايطالية ديك المجففه المرقده الزوينة، كتجي زوينة في الفوكاتشا. عندهم المخللات التركية بانواعها، عندهم les vinaigres بالاشكال والانواع، ترقيده ترقدوا فيها الدجاج، اللحم، ديروها مع الحوت طايب، شي بالمشماش، شي بال mangue، داكشي تاع les grands restos صراحة داكشي عندهم غزال. من كل الدول، كل دولة كيجيبوا لك اختصاص ديالها شنو مختصة، زعما عندهم داكشي زوين. وانا ما باغاش صراحة نشري دابا بزاف، باغا نشري غير داكشي لولدي، داكشي ديال الطياب من بعد منين تحول. عندهم الببوش، ولكن ماشي الببوش ديالنا، هذا الببوش تاع البحر. كلشي صراحة عندهم الزيت تاع ال truffle عندهم تيحمق. قلت لكم انا ما باغيش نعرم دابا حتى شوفوا ورايا تحوال ورايا الرحيل. عندهم شوفوا الملحة الكحله exotique، صراحة اول مرة تنشوفها قدامي، كنعرف كاينه ملحة كحلة ولكن اول مرة تنشوفها بحال هكا تتباع. شوفوا les sauces كاملين تايلانديين، بغيتو الكاري الاحمر، الكاري الاصفر، هذا les champignons اللي كيكون المجفف كيليق بزاف، خصوصا الريزوتو، انا كنحمقني في الريزوتو. هذا الفلفله حمراء الحلوة كتكون مدخنه، كانت عندي كتيبة من ايطاليا قبل، استخدمتها صراحة وسالات ليا. عندهم هكا les mini sauces، تطلعوا واحد وصافي، ماشي بقاو تحلوا القراعي وداك الشيء، تحطوه غير في ال store، ما تحتاجش يكون في الثلاجة. الدراري الصغار بحال دابا المدرسة مع الفريت كيعجبوا ولدي هكا. هذا ال maple syrup les gaufres او البانكيك. ما لقيناهمش. So كيما قلت لكم، الوافلز ما كاينينش. هم يشوفوا الخبز وانواعه وكل شيء كاين. No, the square one. Ah, that one. That one. عندهم كل شيء داكشي ديال المطاعم، يعني تاع les cafés. كتمشوا الكافي كيحط لكم كرواسه باقا fraîche جديده، كتكون غير تاع فريغو، شي بالفرماج، شي بالشكلاط، بالزعتر. واو، جابوا الطنجر اللي انا باغاهم، اللي كنت نقلب عليهم، mais ما غنشريش دابا طبعا حتى نتحول ان شاء الله على داري باش ندير لون واحد، نوحد كلشي اللي في الكوزينه. غزالاتي، وصلنا نهاية ال vlog، كنتمنى يكون عجبكم. شكرا على المتابعه، وما تنساوش تضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم الجديد، وما تنساوش تتابعوني على الانستغرام اللي هو مبين على الشاشة اللي كنكون تواجد عليه يوميا. Bisous، bye bye.